السلام عليكم. غزو بولندا، وتعرف كذلك باسم حملة سبتمبر أو الحملة البولندية، هو هجوم مزدوج شنته القوات الألمانية والسوفيتية عام 1939 على الجمهورية البولندية. بدأ الهجوم الألماني في 1 سبتمبر 1939، وبدأ الهجوم السوفيتي في 17 سبتمبر، وتقاسم البلدين الأراضي البولندية طبقا للاتفاق الألماني السوفيتي المبرم بينهم قبل أسبوع من بدء الحرب في 23 أغسطس عام 1939. كانت بولندا في السابق مقسمة ما بين الإمبراطورية الروسية والإمبراطورية الألمانية، وبعد الحرب العالمية الأولى ظهرت دولة بولندا بأخذها أراضي من الإمبراطوريتين السابقتين تم منحها ليها بموجب معاهدة فرساي، وقد منحتها المعاهدة ممر على بحر البلطيق يسمى الممر البولندي، إضافة إلى مدينة دانيتزيج ذات الأغلبية الألمانية، واللي كان بيديرها مفوض من عصبة الأمم. بعد وصول هتلر إلى السلطة عام 1933 بدأ رويدا تنفيذ مشروعه التوسعي، وباستيلائه على جمهورية التشيك في مارس عام 1939 أصبح يفكر في الخطوة التالية، وهي التوسع على حساب بولندا. فبدأ بتصعيد الوضع بالمطالبة بضم الأراضي اللي بيقطنها الألمان، ولأنه انتهك معاهدة ميونخ لم تعد حكومة بريطانيا وفرنسا تثقان به، فاتسع نطاق التوتر. ثم فوجئ الإنجليز والفرنسيين بتوقيع حكومة ألمانيا مع حكومة الاتحاد السوفيتي اتفاقية عدم اعتداء في 23 أغسطس عام 1939. لكن الفرنسيين والإنجليز لم يكونوا يعلموا بالبنود السرية في هذا الاتفاق، واللي كانت بتتضمن تقسيم بولندا بين الدولتين في حال احتلالها. ظلت الاتصالات الدبلوماسية تجري حتى بعد يومين من اندلاع الحرب في 1 سبتمبر 1939 في محاولة للوصول إلى حل سلمي، ولم يكن هتلر جاد في التواصل، إذ إنه كان يعد العدة لهذا الغزو. عندما بدأت ألمانيا هجومها على بولندا في 1 سبتمبر كان لدى القيادة الألمانية 63 فرقة عسكرية، منها 6 فرق بانزر، وقد تم تنظيمها في مجموعتين. المجموعة الأولى مجموعة الجيوش الشمالية بقيادة الجنرال فيدور فون بوك، ومكونة من الجيش الثالث والجيش الرابع والأسطول الجوي بقيادة الجنرال ألبرت كيسل رينج. والمجموعة الثانية وهي مجموعة الجيوش الجنوبية بقيادة الجنرال جيرد فون رونتشتيت، ومكونة من الجيش العاشر والجيش ال14 والأسطول الجوي بقيادة إلكسندر لوهر. امتلكت القوات الألمانية حوالي 2400 دبابة من طرازات بانزر 1 وبانزر 2 وبانزر 3 وبانزر 4 وبانزر 35 وبانزر 38. قدر البريطانيون بعد الحرب إنه كان لألمانيا يوم 3 سبتمبر حوالي 4161 طائرة، في حين يقول المؤرخ الألماني كايوس بيكر إن ألمانيا كان لديها عند غزو بولندا 1929 طائرة، منها 897 طائرة قاذفة، في حين كان للبولنديين حوالي 900 طائرة منها 150 طائرة قاذفة. كانت القوات البولندية بقيادة ريدز سميجلي. البولنديين لم يعلنوا التعبئة العامة إلا في الساعة 11 من صباح يوم 31 أغسطس، ولذلك لم يكن لهم في اليوم الأول من الحملة سوى 17 فرقة مشاة، في حين تكبدت القوات القادمة إلى الجبهة خسائر فادحة بعدما أصبحت وسائل النقل العامة وليسما القطارات هدف لسلاح الجو الألماني. كان مقدر أن تمتلك القوات المسلحة البولندية قرابة المليون جندي، مقسمة إلى 39 فرقة و16 لواء. وكانت البحرية البولندية تضم أسطول متواضع مكون من عدة مدمرات وغواصات وعدة سفن إسناد صغيرة. وخلال الهجوم الألماني نجحت البحرية البولندية في مغادرة بولندا والذهاب إلى المملكة المتحدة، حيث اشتركت في عمليات عسكرية ضد ألمانيا خلال سنوات الحرب. لم تكن الخطة العسكرية اللي جهزها الألمان للغزو بالغة التعقيد، إذ أن موقع بولندا قبل الحرب العالمية الثانية كان بيشكل
نتوء داخل الأراضي الألمانية، مما يسهل عملية الانقضاض عليها من الجانبين. لم يكن البولنديين ولا حلفائهم على غفلة من خطورة الموقع البولندي، ولذلك اقترح ماكسيم ويجن رئيس الأركان الفرنسي بالانسحاب إلى مواقع أخرى داخل بولندا تقلص المسافة المطلوب الدفاع عنها على الحدود من 2000 كيلومتر إلى حوالي 670 كيلومتر. لكن البولنديين اعترضوا على هذه الخطة، إذ كانت بتعني التخلي عن أقاليم صناعية وزراعية مهمة ملاصقة لألمانيا، ولا تستطيع بولندا الاستمرار في الحرب طويلا بدونها. كان البولنديين يعرفوا أيضا أنه سيمر وقت طويل قبل أن يساعدهم الحلفاء بشكل فعال، فقد قال القائد البولندي كوترزيبا في أوائل عام 1938 أنه على البولنديين الاعتماد على قوتهم الذاتية لمدة تمتد من 6 شهور إلى 8 شهور حتى لو استجاب الفرنسيين بسرعة. في الساعة 4:45 من فجر يوم 1 سبتمبر بدأ الهجوم الألماني، ردا على هجوم قيل إنه بولندي على موقع ألماني في اليوم السابق. وقد شهد ضابط ألماني اسمه إيرفين فون لهاوزن في محكمة نورنبرج بعد الحرب إن الهجوم دبره بعض القادة النازيين ليجد هتلر ذريعة للحرب. وقد نتج عن الضربة الجوية الأولى تدمير جزء كبير من سلاح الجو البولندي. لم يستسلم البولنديين للتفوق الألماني ودافعوا بشجاعة عن بلدهم. وفي يوم 19 سبتمبر استسلم القائد البولندي بورتونوفسكي مع 170 ألف جندي في قطاع كونتو. بعد أن علمت الحكومة البريطانية بالهجوم الألماني أرسلت إنذار للحكومة الألمانية تطلب منها إيقاف الهجوم وسحب قوتها من بولندا، وإلا ستفي بالتزاماتها نحو بولندا. وفي يوم 3 سبتمبر 1939 أعلنت بريطانيا وفرنسا الحرب على ألمانيا. في الوقت ده كان الاتحاد السوفيتي مرتبط مع بولندا باتفاقية عدم اعتداء وقعت عام 1932 وتنتهي عام 1945. لكن في 17 سبتمبر 1939 أعلن السوفيت للبولنديين إن الاتفاقية فقدت صلاحيتها لانتهاء وجود بولندا كدولة، وقاموا في نفس اليوم بغزو بولندا، فكانت الضربة القاضية للمقاومة البولندية. في يوم 28 سبتمبر استسلمت القوات البولندية في مدينة مودلين، ثم استسلمت مدينة وارسو بعد أسبوعين من المقاومة، وكانت قوتها تحت قيادة الجنرال يوليوس روميل. آخر قائد بولندي استسلم كان جوزيف أونريج في شبه جزيرة هيل شمال بولندا. في 29 سبتمبر تم التوصل إلى اتفاق ألماني روسي لترسيم الحدود الجديدة بين البلدين، وتم تقسيم بولندا تلت للروس وتلتين للألمان. انتهى اجتياح بولندا في 6 أكتوبر عام 1939 مخلفا خسائر في صفوف الجيش البولندي بلغت نحو 66 ألف قتيل و694 ألف أسير. غزو بولندا كان الشرارة اللي أشعلت الحرب العالمية الثانية. بدأت عملية الغزو في 1 سبتمبر، وفي 3 سبتمبر أعلنت فرنسا وإنجلترا الحرب على ألمانيا.